عليكم وبداية اسبوع موفقة ان شاء الله. واش ما لاحظتوش ان هاد GMT داخله بخير وعلى خير؟ الوقت غادي زوين، ما زربانش كيما GMT plus 1، حتى الجو سبحان الله العظيم زيان مع هاد ال GMT هادي، لان حنايا هذا هو التوقيت ديالنا العادي. GMT هو التوقيت ديالنا، هاد la zone ديالنا اللي حنا في هاد ال fuseau horaire هو ديالنا psychiquement، mentalement، هذا هو ديال المغاربه، وخص المسؤولين يفهموا هاد القضية هادي. هذيك GMT plus 1 هي اكبر غلطه، ولا ما بين اكبر الغلطات اللي داروا في التاريخ ديال هاد البلاد، وظلموا هاد البلاد بديك GMT plus 1، لان GMT plus 1 ماشي ديالنا. ما يمكنش ان انا كتقول لي 8 الصباح وباقي الظلام في الزنقه، c'est ماشي حتى منطقيه. 8 الصباح كيكون النهار طالع سالينا، ما يمكنش تقول لي 9 الليل وباقا الشمس ضاربه، راه ماشي منطقي. راه حتى نفسيا الانسان تيعيا، لان داك الشيء لان كيحاول انه يت adapta مع هذا المتغير هذا، لان ما يمكنش الدري، surtout الدري صغار كيضروا. مثلا الصباح فاش كيمشي للمدرسة في الظلام راه تيقول ما يمكنش، راه هادي راه 6 الصباح، هادي ماشي 8 الصباح. donc انا كنتمنى من المسؤولين، من الحكومه، من الوزاره، حتى الاعلى سلطة في البلاد، كنتمنى ان يكون زعما شنو نقول واحد شي نداء، شي حاجة مهم اللي كتعبر على ان الشعب ما بقاش باغي GMT plus 1، بغى التوقيت العادي ديالو، لان هذا التوقيت ديالنا هو هذا هو اللي حتى نفسيا كنرتاحوا فيه، وحتى الوقت كيمشي عادي ما كيمشيش طاير، كتخرج في الضوء كترجع في الضوء، زعما كلشي الامور كتمشي غادا مزيان. الا هاد المسؤولين هادو اللي ما عرفتش علاش مصرين على معاكسة الشعب في هاد القضية هادي. الا نتوما عندكم مصالح مع الشركات في اوروبا مثلا في فرنسا ولا شي حاجة، هادشي ما كيعنيش ان المغاربة تما ils doivent assumer. غتقول لي التقارب الاقتصادي والتوقيت مع الشركات و les partenaires ديالنا، ولكن دابا راه الفرق ديال التوقيت ما كيعنيش انك غادي تخسر فلوس. تيقول لك دابا احكا كنربحوا في الطاقة، عطيونا دابا، عطيونا. انا كنتمنى ان يخرج شي مسؤول ويعطينا تفاصيل بحال قلتي rapport مكمول، ما عرفتش rapport بالعربية ماشي مقال، المهم راكم فهمتوا اش بغيت نقول. يعطينا شنو ربحنا كمغاربه مثلا في الفاتورة الطاقية ديالنا في البلاد. العكس راه كتشعل الضو بزاف مع 8 الصباح، الدري normalement كيمشي تيفطر راه كيشعل الضو باش كينوض يفطر، لان خصو يخدم بولا، sinon راه ما يمكنش يفطر، راه غيكون في الظلام، لان 8 الصباح باقي الظلام. عطيونا شنو ربحنا. انا هادشي كنعرف، درتي واحد القرار، عطيني شنو ديتي منه، ما تقوليش مع الشركات وداكشي، لا كمغاربه مثلا واش اقتصدنا في الطاقة، واش ما اقتصدناش في الطاقة، شنو تغير، واش النفسية ديال المغاربة ارتاحت ما ارتاحتش. انا نقول لكم دابا ما ارتاحتش، نكونوا واضحين، نكونوا صريحين. ما كرهتش ان يكون بلاغ شعبي من عند شي جهة اللي تكون هي تعبر على الشعب ولا شنو بغى الشعب، ان يقول انا ال GMT يبقى على طول العام، صافي سالينا، بركة من هاد ال GMT plus 1 قهراتنا.